راح تشوفون اني انا ولا غلطه. وين تلقون واحد مثلي؟ وين ماكو واحد شاغور مثلي يشتغل. تدري انا قبل شو يسموني؟ انا اقول اترك كلامه واسمع كلامي. يبا اسمع كلامي ومالك شغل. يبا راضي بنار الحكومة على جنة القطاع الخاص. يا حبيبي حياتك الاجتماعية راح تصير صفر. هاشتاج الكوت في الأوقات التالية.